السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هاد لابارتي هادي ان شاء الله غادي نشوفو لا ديليسيون دي سوليسيون اسيد اي بازيك. بالنسبه لا ديليسيون هاد الكلمه كتعنى التخفيف ديال لي سوليسيون اسيد و لي سوليسيون بازيك. عندنا واحد ليكسبيريونس هنايا قال لك نو ميزورون لو بي اش دو لا سوليسيون دو لاسيد chlorhydrique et de la soude avant et après le processus de dilution et notez les résultats dans le tableau suivant. عندنا سيدي هاد التجربه هادي غادي نشدو واحد لا سوليسيون ديال لاسيد كلوريدريك وغنشدو واحد لا سوليسيون ديال لا سود ياك وغادي نديرو ليها لا ديليسيون وغادي نوطيو لي ريزولطا. واضح؟ غنوطيو الريزولطا ديال هاد ليكسبيريونس هادي. دونك بالنسبه لهذا اسيد كلوريدريك هو سي ان اسيد وبالنسبه للصود هي باز يعني بازيك يعني البي اش ديالها كي داير كبر من 7 وبالنسبه للاسيد البي اش ديالها كي داير صغر من 7. بالنسبه لهاد لا ديليسيون هادي شنو كندير؟ كيكون عندي واحد لو بيشير فيه لو فيه الماء وكنشد سوا داك لاسيد اللي عندي سوا داك لاسود اللي عندي او داك البازيك اللي عندي وهو اللي كنضيفو للماء. واضح؟ باش كنخففو. نعطيكم مثال. دابا انا جافيل ملي كنجيبو من الحانوت كتسخركم امكم كتقول لك وسير جيب لي الروح جافيل ما جبتي جافيل مخلط. هذاك جافيل مخلط هو داك جافيل مخفف. واضح؟ هي كتبغي الروح جافيل كتجيب لها ايطرو ديال الروح جافيل يعني تما كي داير مركز بلي كونسونطري ديك راه الروح جافيل الا قاست حوايجك كتحرقهم لك. واضح؟ ملي كتجيبو هي للدار ما كتغسل بيه الماء واش كدير ديك الروح جافيل نيشان في يديها ولا كتفقد فيها الحوايج نيشان الا شنو كدير لها؟ كتضيف الماء ياك هذاك الجافيل كتضيفو للماء هنا كتخفف من الحده ديال داك لا سوليسيون سواء كان عندنا اسيد سواء كان عندنا باز. مثلا حنا ملي كنعصروا الليمون هو سي ان اسيد هذاك الليمون باش ما كيجينيش حامض بزاف كنضيف له الماء. واضح؟ كنضيف له الماء هنا كنخففو. هذه هي عمليه التخفيف لا ديليسيون. دونك نشوفوا هنايا بالنسبه للطابلو عندنا هنايا سوليسيون اكوز اللي هما خدينا لا سوليسيون ديال لاسيد كلوريدريك وخدينا لا سود. دونك هي لاسيد كلوريدريك وعندنا لا سود. سون ناتور الطبيعه ديال هاد لا سوليسيون اسيد كلوريدريك وديال لا سود. بالنسبه لاسيد كلوريدريك قلنا سي ان اسيد وبالنسبه لا سود هو باز. عندنا البي اش افو لا ديليسيون. القيمه ديال البي اش قبل ما نخففو كان عندي لاسيد كلوريدريك البي اش ديالو اكويتيغال 1 و لا سود البي اش ديالها شحال كتساوي ليا؟ كتساوي ليا 14. دونك هنايا قبل ما نخففها قبل ما نقوم بعمليه التخفيف دونك هنايا عندنا هاد لاسيد كلوريدريك اللي البي اش ديالو قريب من الزيرو يعني كيساوي ليا 1 راه بلي كونسونطري مركز جدا. وهاد لا سود اللي لا فالور ديال البي اش ديالها كتساوي لنا 14 راه كتساوي لنا 14 يعني راه بلي كونسونطري يعني لا باز عندنا تما بلي كونسونطري. دونك هنايا عندنا البي اش ابري لا ديليسيون. البي اش ملي درنا التخفيف ديال هاد لي سوليسيون اكوز ديال لاسيد كلوريدريك وديال لا سود ملي درنا لهم التخفيف شحال ولات القيمه ديال البي اش ديال لاسيد؟ كانت عندي هنايا قبل لا ديليسيون وهنا ابري لا ديليسيون شحال ولات عندي؟ ولات عندي البي اش ايكال 4. بالنسبه لا باز اللي هي لا سود البي اش ديالها كانت ايكال 14 وملي خففناها شحال ولات ايكال 9. دونك شنو قالك هنايا؟ قالك كومون فاريي لا فالور دو بي اش كيفاش تغيرات لينا القيمه ديال البي اش. عندنا لا فالور دو بي اش اوغمونت بالنسبه للاسيد لان كانت عندي 1 ولات عندي 4 يعني ارتفعت. وبالنسبه للاسود اللي هي لا باز البي اش كان عندنا لا فالور دو بي اش ديميني كانت عندنا لا فالور ديال البي اش اوغمونت وملي درت لا ديليسيون مالها هبطات. دونك لا فالور دو بي اش ديميني. نشوفوا واحد لانتربريتاسيون قالك لو بروسيسور هذه دائما كيسولها لكم في لي زيكزيرسيس كيعطيك واحد طابلو ديال لي سوليسيون ياك وتيقول لك اسيدي تيقول لك مثلا عندنا هاد لي سوليسيون هاد البي اش ديالهم شنو درنا لهم وابخي هاد البي اش ارتفع ولا نقص شنو سميت هاد لا بروسيسور كنقول ليه لو بروسيسور دو دوليسيون ديال التخفيف. شنو سميت هاد العمليه؟ هي عمليه التخفيف. دونك لو بروسيسور دو دوليسيون est effectué en ajoutant la solution d'acide ou de base à l'eau pure, permettant ainsi des solutions moins acides ou moins basiques. قالك سيدي هاد العمليه ديال التخفيف اشنو كيفاش بعدا كندير عمليه التخفيف؟ الطريقه الصحيحه راه حيت في التمارين كيعطيوها لكم كومبياس سواء كان عندكم في لي زيكزيرسيس القسم سواء كان عندكم في الامتحان سواء في المحلي. اشنو كيقول لك؟
يقول لك اسيدي بان التخفيف. كيفاش كندير عمليه التخفيف باش تكون عندي عمليه التخفيف بطريقه اللي هي مزيانه؟ كيفاش كندير؟ واش كنشد جافيل، كيكون عندي جافيل في واحد السطل وكنخوي عليه الماء، اولا العكس؟ لا سيدي، خاص يكون عندي الماء هو اللي نضيف عليه داك جافيل ولا داك لاسيد اللي عندي ولا داك لاباز اللي عندي بلي كونسونطري، كنضيفها للماء. ماشي الماء كنضيفو لهداك لا سوليسيون، لا، لا سوليسيون اللي كنضيفها للماء. علاش؟ باش كنتفادى التطاير ديال هذاك السوليسيون. مثلا حنا ناخذ كاكزامبل جافيل، حيت كلكم كتعرفوا جافيل هو باز، ياك؟ عنده بلي بازيك. كناخذ الروح جافيل، الا شديت الروح جافيل عندي في واحد السطل وضفت ليها الماء، راه كيطير عليا داك الروح جافيل، يقدر يخسر ليا حوايجي. واضح؟ هذاك الشيء علاش هاد العمليه خاطئه، ما خصنيش ندير هكا. خاص يكون عندي الماء ونضيف عليه الروح جافيل باش الا طار ليا الماء راه ما غادي يخسر ليا والو الحوايجي. واضح؟ دونك بالنسبه لو بروسيسور دو دوليسيون est effectué en ajoutant la solution d'acide ou la base à l'eau pure. ماشي العكس، يعني كنزيد هذيك لا سوليسيون اللي عندي اسيد ولا عندي باز هي اللي كنزيدها للماء الخالص، ماشي كنزيد الماء للسوليسيون. عقلوا معايا الله يرضي عليكم، راه كنقولها وكنعاودها. كنزيد لا سوليسيون اسيد ولا باز كيلكو سوا داك لا سوليسيون اللي كانت عندي هي اللي كنزيدها لاياش، كنزيدها لو بيور، ماشي العكس. permettant aussi des solutions moins acides ou moins basiques. علاش؟ باش كنحصل على واحد لا سوليسيون moins acide et moins basique، كنحصل عليها كي دايره مخففه، كنحصل على داك لا سوليسيون مخففه، ما كتبقاش عندي بداك الحده ديالها. جافيل ملي كنخلطو راه ما كتبقاش ديك الحده ديال جافيل اللي كان عندي الروح. واضح؟ هاد العمليه ديال التخفيف شنو الغايه منها؟ الغايه منها هي باش كنحصل على دي سوليسيون moins acide et moins basique. اسكو سي كلير؟ قال لك اسيدي la valeur de pH augmente lorsque la solution acide est diluée sans dépasser 7. قال لك كل ما la valeur ديال pH كترتفع ليا علاش؟ lorsque la solution acide est diluée. كل ما خففنا هذاك السوليسيون اللي عندنا اسيد، كل ما خففناه، كان عندنا كونسونطري وزدنا له الماء، كل ما كان عندنا داك لا سوليسيون اسيد وكنضيف له الماء، كل ما لا فالور ديال البي ديالو شنو كتبقى عليها؟ اوغمونت. ها هي راه كانت عندنا هنا 1 ولات عندنا 4، ملي درنا لها التخفيف ولات عندنا 4. واضح؟ دونك هذه شنو هي؟ ولكن نديرها لا سوليسيون اسيد. واضح؟ قال لك فيما كيكون عندنا لا سوليسيون اسيد ودرنا له لا ديليسيون خففناه، البي مالوش كيوقع ليه اوغمونت، ولكن بلا ما كيفوت ليا 7. واضح؟ كيبقى قل ليا من 7، ما عمره يفوت ليا 7. مزيان. هنا كنهضر على سوليسيون كي دايره سوليسيون اسيد. La valeur du pH diminue lorsque la solution de la base est diluée. و ال pH ديال لا باز ها هو شنو كيوقع ليه؟ diminue. كان عندي 14، شحال ولا عندي؟ ولا عندي 9. La valeur de pH شنو وقع لها؟ diminue lorsque la solution de base est diluée. ولكن لا باز ملي كنخففها، ملي كيكون عندي سوليسيون بازيك وكنخففو، لا فالور ديال البي اش ديالو شنو كيوقع ليها؟ ديمينوي، كتصغر ليا، ما كتبقاش مرتفعه، ولا باز كتكبر ليا. واضح؟ هذا العكس. دونك نشوفوا هنايا لا ديليسيون ديال سوليسيون اسيد. كونكلوزيون، لا ديليسيون ديال سوليسيون اسيد كونسونطري، ها هي مركز، عندنا واحد لاسيد سوليسيون اسيد مركز كونسونطري، est une opération qui consiste à ajouter un petit volume de l'acide à l'eau distillée. يعني كيفاش كندير هاد لوبيراسيون ديال ديليسيون ديال واحد لاسيد كونسونطري؟ هو انني كنزيد اجوتي، كنضيف واحد شويه ديال لو فوليوم ديال هذاك لاسيد اللي بغيت. لايش كنزيدو لو دوستيلي، كنزيدو الماء. لورسكون ديلي ان اسيد، ملي كنخفف واحد لاسيد سون بي اش اوغمونت، البي اش ديالو كيرتفع. كان عندنا 1 ولا عندنا 4 مثلا في هذاك ليكزومبل اللي كان عندنا قبل. دونك سون بي اش اوغمونت، il se rapproche à la valeur 7. شنو كيدير ليا؟ كيقرب ليا من القيمه 7. et l'acidité كي دايره ديميني، البي اش كيرتفع، ولكن لاسيديتي اش كتوقع ليها؟ ديميني، ما كيبقاش بلو اسيد، كيولي موان اسيد. اسكو سي كلير؟ بالنسبه لا ديليسيون دون سوليسيون بازيك، شنو عندنا لا سوليسيون دون سوليسيون بازيك كونسونطري est une opération qui consiste à ajouter un petit volume de la base à l'eau distillée. قولوا معايا، هذه دائما كنركز لكم عليها لان كتحط لكم في الامتحان لا شك منها. يعني كيفاش كنضيف كيفاش كنخفف واحد لا سوليسيون، سواء كانت عندي اسيد سواء كانت عندي باز، on ajoute un petit volume de la base à l'eau distillée، ماشي العكس. كنضيف هذيك لا باز ولا هذيك لاسيد اللي عندي كنضيفها هي الماء. واضح؟
lorsqu'on diluye une base ملي كنخفف واحد لا باز son pH diminue. le pH ديالو شنو كيوقع عليه كينقص diminue. il se rapproche de la valeur 7 بحال الاخرين كيقربوا ليا من لو نيميرو 7 او لا من هذيك لا فالور 7 اللي هي كتسمى نوتر ما كيوصلوش ليها ولكن كيقربوا منها. هنا لا باسيسيتي حتى هي كي دايره ديميني. عندنا لاسيد ملي كيقرب ليا 7 لاسيديتي ديميني من لا باز ملي كيقرب ليا 7 البي اش ديالو لا باز ديميني. هادشي اللي خصكم تعرفوا. هادشي كامل اللي خصو لكم هنايا في هاد ليشيل ديال البي اش. حلوا معايا دماغكم مزيان وانتبهوا معايا الله يرضي عليكم. هنا ليشيل ديال البي اش عندنا حنا قلنا البي اش عندنا من 0 ل 14 واضح. قلنا ما نلقاش اقل من 0 وما غاديش نلقى اكثر من 14 مزيان. عندنا هنايا من 0 حتى ل 7 شنو كيتسمى هنايا؟ شنو كيتسمى هاد البلاصه هادي؟ كتسمى ليا اسيد. هادي من 0 ل 7 كتسمى ليا اسيد. ولكن هاد لا فالور 7 بالضبط شنو كتسمى ليا؟ كتسمى ليا سوليسيون كي دايره نوتر. سوليسيون نوتر. ومن 7 ل 14 شنو كتسمى ليا؟ كتسمى ليا سوليسيون كي دايره بازيك. سوليسيون بازيك. دونك عندنا من 0 ل 7 سوليسيون اسيد ها هي. ومن 7 ل 14 سوليسيون بازيك. و 7 البي اش كيساوي ليا 7 هذه كتسمى سوليسيون قلنا كي دايره نوتر. مزيان. عندنا سيدي هنايا من 0 او من 7 ل 14 هنا دو بلي اون بلي ديزيون او اش موان. ليون ديدروكسيد كيكون ماجوريتير. بالنسبه لهادشي راه قلت لكم قبل ملي كيكون عندي هنايا لا باز اولا كيكون عندي سوليسيون بازيك راه كيكون il contient ديزيون او اش موان. كيكون عندي الاو اش موان ديزيون او اش موان كيكونوا عندي كثارين. ها هي عندنا الاو اش موان كبر بزاف لا كونسونطراسيون ديال الاو اش موان كتكون كبر بزاف من لا كونسونطراسيون ديال الاش بلس. اسكو سي كلير؟ دونك عندنا من 7 ل 14 اللي هو سوليسيون بازيك تيكون كيحتوي ليا على ايون ديدروكسيد او اش موان بزاف ماجوريتير. و تيكون عندي هنايا كبر من الاش بلس. عندي هنايا البي اش ما حد البي اش غادي كيكبر ليا ما حد لا باسيسيتي غادا وكت اوغمونطا. ديروا بالكم معايا وفهموني شنو كنقول ما تخلطوش الامور. ما حد البي اش غادي وكيكبر عندي 8 عندي 9 عندي 10 عندي 11 حتى ل 14 ما حدي انا غادي وكيكبر عندي البي اش ما حد لا سوليسيون مالها كتولي بلو بازيك بلو كونسونطري بلو بازيك يعني مركزه. واضح؟ دونك مثلا عندي هنايا بي اش ايكال 9 و بي اش ايكال 12. البي اش ايكال 12 راه بلو كونسونطري كل بي اش ايكال 9 يعني ما حدي كنقرب من 14 ما حد البازيسيتي ديالي اوغمونط. واضح؟ لا بازيسيتي اوغمونط. دونك ما حدي غادي وكنقرب من 14 ها هي السهم عندكم من 7 ل 14 ما حدي غادي يجي في 14 البي اش ديال القيمه ديال البي اش غادا وكتقرب من 14 عندنا لا سوليسيون دو بلو اون بلي بازيك. واضح؟ والعكس ملي كنقول البي اش غادي كينزل ليا مثلا كان عندي 14 وغادي كينزل ليا حتى كيقرب ليا من 7 ها هي غابروش لا فالور 7 كتولي موان بازيك. كان عندي 14 وقلنا درنا له لا ديليسيون تخفيف ولا عندي مثلا 10 دونك لا سوليسيون شنو صبحت موان بازيك. ولكن الا كان عندي 10 او ولا عندي 14 دونك هنايا لا سوليسيون بلو بازيك. عقلوا معايا الله يرضي عليكم. اجي نشوفوا هنايا لاسيد. لاسيد كيحتوي قلنا على ديزيون ديدروجين بلس ماجوريتير. هذا قلنا عنده او اش موان ماجوريتير وهذا عنده الاش بلس ماجوريتير عنده الاش بلس اللي بزاف. واضح؟ ما حدي البي اش ديالي وغادي كيصغر كيقرب ليا من 0 ما حد لاسيديتي اوغمونط. دونك بلو دو بلو اون بلو ليون اش بلس. واضح؟ دونك هنايا عندنا لا سوليسيون دو بلو اون بلو اسيد غادا وما حدا كتقرب من 0 ما حد عندنا بلو اسيد. واضح؟ لاسيديتي اوغمونط يعني كانت عندي القيمه ديال بي اش ايكال 6 ومن بعد ولات عندي واحد القيمه ديال بي اش ديال واحد لا سوليسيون ايكال مثلا 1 كيقول لك هنا شكون اللي هو بلو اسيد. هذه اللي قريبه من 0 هي اللي بلو اسيد. واضح؟ هاد لي فالور صغارين هما اللي قرب للزيرو هما اللي بلو اسيد. وعندنا عاوتاني العكس ملي كندير لا ديليسيون تخفيف كانت عندي واحد لا فالور ديال واحد لا سوليسيون ايكال 1 وملي درت لها تخفيف ولات 4 ولا ولات 6 دونك هنا راه ولا كيدير موان اسيد.
واضح؟ كنتمنى هاد لي شيل يكون عندكم واضح. ملي كيقول لك تراسي ديال لي شيل ديال البي اش كدير له هاد لي شيل بي اش ايكالا من 0 ل 14 وكتهني راسك كدير له 7 سوليسيون نوت، من 0 ل 7 سوليسيون اسيد، ومن 7 ل 14 سوليسيون بازيك. كنتمنى هاد الفقره تكون واضحه. الا فهمتوش فيها اي حاجه خليوها لنا في التعليق. واضح؟ عندنا هنايا غوما plus il y a des ions d'hydrogène H+, plus la solution est acide. Moins le pH est grand. ملي كيكون عندي لي زيون ديال H+ بزاف، دونك عندي لا سوليسيون كتكون حتى هي اسيديتي كرواسون زايده، دونك كيكون عندي لاسيد اوغمونت، وكيكون عندي البي اش كيداير هابط، كيكون موان لو بي اش اي غروند، دونك البي اش القيمه ديالو كتكون عندي كتقرب من 7. عندنا موان الي دي زيون ديدروجين موان لا سوليسيون اي اسيد، ملي كيكون عندي لي زيون ديال الهيدروجين قلالين بزاف، دونك حتى لا سوليسيون كتكون عندي لاسيد موان اسيد. وعندنا اي بلي لو بي اش اي غروند، يعني البي اش القيمه ديال البي اش كتكون عندي كبيره. عقلوا عليها، حيت هذا راه ممكن يكون عندكم سؤال بحال هكا كيقول لك بان عندي لي زيون ديال اش بلس اوغمونت، سيتادير دونك انت غتقول له بما ان عندي لي زيون ديدروجين اش بلس اوغمونت، دونك لا سوليسيون اي بلو اسيد، اي بلو اسيد يعني لاسيديتي ديالو حتى هي اوغمونت. ولكن لا فالور ديال البي اش كي دايره ديميني صغيره. ولكن الا قال لك عندي موان دي زيون ديدروجين، عندي عدد قليل ديال لي زيون ديدروجين، كنعرف بان لاسيديتي حتى هي اي ديميني، موان لا سوليسيون اي اسيد اقل حمضيه، وعندنا البي اش ديالو كيكون غوند يعني غادي كيقرب لنا من 7. اسكو سي كلير؟ دونك كنتمنى هاد الفقره تكون واضحه. الا ما فهمتوش اي حاجه خليوها لنا في التعليق.